السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اثاث ثقة، كما عودناكم دائما بجديد. اليوم جبنا لكم chambre Yousacif Plus اللي خرجت قوة الله يبارك. La finition عندنا حنايا ان شاء الله جميع المشاهد تاعنا، حنا دائما تلقاو عندنا هذه هي la finition، حنا la base تاعنا هذه هي. وهذه Yousacif Plus خدمناها في quatre portes اللي درناها ب design شباب بزاف اللي خرج تحفة الله يبارك، خدمة متقونه. La garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 متر 50 ودرناها في quatre portes. درنا لها البيبان تاعها glissantes. نبداوكم بالباب الاولى بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4. و toujours la finition حنا نخدمو la finition من برا ومن الداخل، خدمة واحدة. نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها 2 بيبان coulissantes، درنا فيها deux garde-robes، وحده pour homme وحده pour femme. هنا درنا طاجيره، هنا تجي ال tringle تاعك. و les séparations خدمناهم بال bois ثاني bois rouge les montants. ولايا toujours هي تركيه، هاي لكم خاوتنا حاجة من نوع الرفيع. نروحوا للباب الرابعة. الباب الرابعة اللي كذا ومثلي درنا فيها 4 les étagères. كي نقولوا 4 les étagères نقولوا 5 طبقات، 1 2 3 4 5. تلفت خيرك يلا. نزيدو نروحو هنايا درنا لها deux supports. و toujours la garde-robe تاعها فيها 2 متر 50 وخدمنا منها في 3 portes ثانيك. وان شاء الله غدوه ان شاء الله نزيدو ندير لكم فيديو تاعها. خاوتنا بعد ما عرضنا لكم la garde-robe اللي خرجت الله يبارك تحفة و finition ومكموله من كلش، نعاودو نقولوا ال bloc تاعها. ال bloc تاعها هاو لكم خاوتنا اللي toujours عن اثاث ثقة نخدموه 1.60 على 1.90، 160 على 290 اللي درناه هنا بال antitache، خدمة متقونه الله يبارك. ويخرج لكم les quatre côtés antitache، هاو ليكم خاوتنا. وهذا ال antitache بال lingette يتمسح، اي حاجة تتفق عليه بال lingette يتمسح، يعاودوا لي كيما كان. نعاودو نروحو la table de nuit تاعها. La table de nuit تاعها اللي درنا لها design على حساب la garde-robe وعلى حساب la coiffeuse، ودرنا لها هنا tiroir كبير و bien fini bien propre، حاجة من النوع الرفيع. هنا درناها قاعدة زجاجيه اللي خرجت الله يبارك في ال noir، اللي خرجت ثاني تحفة. نزيدو لكم la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها ثاني درناها عالية على حساب les tables de nuit وعلى حساب هنا la coiffeuse. هنا حنا les Algériens نحبوا نسيقوا هكذا من تحت وكاع، ها درناها عالية و finition. ما عندي ما نقول لكم خاوتي، حنا ماذا بينا ان شاء الله تجوا عندنا للمحل وتشوفوا la finition. حنا la base تاعنا هذه هي la finition، ماذا بينا اللي يدي ان شاء الله يروح منا فرحان. ونزيد نشرح لكم هذه la coiffeuse اللي درنا فيها 3 tiroirs بسم الله، 1 2 3 اللي خرج bien fini bien propre خاوتنا. هاي لكم. نزيدو نروحو هنايا، هنا خدمناها ب les montants كاع bois rouge، هنا بال multipli، هنا درنا لها قاعدة زجاجيه. وال cadrement تاع la coiffeuse درناه style plasma و toujours كاع بال bois اللي خرجت تحفة الله يبارك. هاي la finition خاوتنا. خاوتنا هذه Yousacif في 4 بيبان درنا لها السعر تاعها ب 12800 بالنقل والتركيب على 48 ولاية. خاوتي خواتاتي 12800. بالسعر تاعها، بالنقل والتركيب. خاوتي وانتم نزيد ن proposer لكم هذه الحاجة المشاهدين تاعنا يعرفوها. ال pack يبقى toujours promotion. ال pack نزيدو نوضح لكم فيه واش فيه matelas D 30، sommier coffret كاع bois، porte-manteau، زوج مخايط، مسند وبوف تاع ريش. au lieu تاني تشري ب 5 ملايين عند اثاث ثقة تدير 3 مليون برك. خاوتي واش نقول لكم، خاوتي خياتي toujours تبعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.